هذه هذوما زوج كاطن برك. نجيب هاك تيكيات تاع جماعة، نجيب ديرهم البرقه واش راني جاي ليه البريق وهذيك تاع بورت كاطو، دير لهم. او قول مصطفى جبد شونتيو زوج حبات. فاتحة، قول مصطفى البريق باك جبد لنا زوج حبات بريق، البريق الانبر هذاك. هيا ريقل بابا، ريقل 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 ريقل، بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. صابا زيد تيكيات مني الله يحفظك، لا دوك les chopes هذوك راني جاي ليهم les chopes. لا très bien madame، madame طلعي ليا من تشوفي 17 17. الله يحفظك اختي، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. الله يبارك. اللوز خاوتي، هاو اللوز، هاو اللوز خاوتنا العزاز، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. في الذهباني وفيه السفيفه doré، وكاين هذا شغل رايح لل noir هكذا. شوفوا الله يبارك ال motif تاعو كي باهيه وكي شابه. هذا modèle deuxième الله يبارك. وعندنا هذا ال modèle troisième جاي في ال transparent بال doré الله يبارك. الحجم تاعو خاوتي هذا تاع بسيسه، ديروها سكريه، ديروها تاع عسل، ديروها خاوتنا تصلح لكلش الله يبارك، تصلح لاي حاجة. وعندنا deux modèles خاوتنا هذو الله يبارك بسم الله ما شاء الله، يا الله يبارك. شوفوا الله يبارك كي دايرين خاوتي، هم غاسين شوية هذا هو. شوف ايه تاع طاجين حلو ثاني يصلحوا صابر، انا تفكرت خاوتنا تاع طاجين حلو ثاني يصلحوا الله يبارك. هذا هو، هام الله يبارك بسم الله ما شاء الله، روعه بسم الله ما شاء الله. عندنا هكذا وعندنا هذه خاوتي، هاي الله يبارك كثرونا. ارحم والديك اخويا، ربي يحفظك عزيزي. دوك نرجعوا لكم ليهم. هذا هو français اختي بلافور، هذا او يطيب، هذا هو français فرنسي تاع بيت بقبوقي، هذا تاع بيت بقبوقي. لاكوريوم الصباح وما ثم بهم الطابليه، حمودي يعيط حمودي يقول له تعمل بهم بالطابليه، ماشي عيب اللي تعمل. خاوتنا مع نحل عينيه ندخل طول تحطيم الاسعار. صبري شوفي دوك نكمل نقرا التعليق تاعك، الصبروا نجيوكم لهنا. الله يبارك خاوتنا كي العادة كل يوم جديد الله يبارك، كل يوم arrivage جديدة، كل يوم arrivage جديدة. قلت لك مع نحل عينيه ندخل طول تحطيم الاسعار قبل ما نغسل وجهي. هاي الهضرة الزينة، هاي الهضرة الزينة في الكوزينة الله يبارك. خاوتي هذه حجم كبيرة، هذه ال carafe هذه راهي حجم كبير. شوفوا الله يبارك جاية في ال doré، الزجاج تاعها كي بهيونه. الصبروا تشوفوا نقول لكم قد تهز، نشوفوكم قد تهز. صابر مش كاتبين قد تهز. هاي هاي خاوتي تهز اكثر من ايطره، ايطره وربع، تهز ايطره وربع خاوتي، حجم كبيرة يا عملاقة خاوتي، تهز ايطره وربع الله يبارك بسم الله ما شاء الله. déjà فرغنا منها خاوتنا، كانت حتى لهنا واش بقى منها قبل ما نديروا ال live خلاص. هذه ثاني الله يبارك حجم كبير خاوتي، حجم كبير بهيونه وزينه وكاع الشكاين. ال presse خاوتنا تاع الامدي رانا عاودنا وفرناه خاوتي، فيه تاع فنجان الله يبارك بسم الله ما شاء الله، هاو تاع فنجان، وفيه تاع 3، وفيه تاع 6. ترموز خاوتنا الله يبارك بسم الله ما شاء الله، ترموز زينة يا بني، الترموز زينة يا وليدي الله يبارك. الكرافات وين طرحتهم؟ هاهم الكرافات منا خاوتي، خاوتنا كرافات للناس اللي ما لحقوش رانا عاودنا وفرناكم la quantité بسم الله ما شاء الله. 255 هذه اللي تجي transparent بال doré، هذه هاي متوفرة 255. تاع 265 راهي متوفرة. هذه ال doré 265 راهي عاودت توفرت خاوتي، وتاع 290 هذا وش اللي تبقى منها الله يبارك. دوكا نرجعوكم لهنا les chopes هذو خاوتنا، les commentaires وال partage بنعطيكم الاسعار. كثروا لنا les commentaires وال partage يطلع لنا ال live خاوتي نعطيكم الاسعار. البضاعة مازالت كاينه خاوتنا، البضاعة راهي مازالت كاينه خاوتي وكاينه بقوة الله يبارك. صبر نروح نبداو منا خويا، نروح نديرو ب les chopes خاوتي. هذا حجم صغير الله يبارك، شوفوا كي داير بسم الله ما شاء الله، 6 ب 45 الف عزيزي، حجم صغير شوية خاوتي، تاع البن تاع جي هكذا، تاع tisane، تاع امورات. 6 ب 45، ال doré تاعو 6 ب 55، قدو في الحجمة 6 ب 55. خاوتنا راهم يتباعوا بالستة بالباطه. هذا اروح دوكا منا، هذا خاوتي اكثر منه حجم شوية، شوفوا الله يبارك، هذا كيما نقولوها اكثر منه في العرض وفي الطول. هذا 65000. لا اصبر شوف كذا غالطين يا فلان، 45 55 هي 65 ولا 75 كبير تاعو اكثر منه 75. وهذا ب 100000، هذا ب 100000 اللي حاب يدير ensemble هام الله يبارك. خاوتنا ال quantité راهي كاينه من اي produit قاعدين نعتو به كاينه la quantité الله يبارك. نجيكم دوكا لهنا الكرافات، اروح لي من الكرافات صابر بدا لي بهذه. خاوتنا تهز اطره و25 السعر تاعها 145000، 145، وهذه صابر 155 الله يبارك. اللي تحب تفكر لها 6 كيسان خاوتنا وهي تعشي عندها الله يبارك بسم الله ما شاء الله. تعشي عندها service الله يبارك روعه. هاي. هذه كيما ال service تاعها خاوتي قداو يتباع ال service تاعها يدير 450 الف يقيله. هذه تاع هذه ال carafe هذه او كاين كيفها بعد هو service ب 450 الف. خاوتنا الترموز هذه الله يبارك، رانا هذيكم تعرفوها خاوتي، رانا كل يوم نجيبوا منها الله يبارك. هذا الموديل وهذا الموديل وهذا الموديل، رانا كل ما يخلصوا خاوتنا نعاودوا نجيبوهم زوج ب 350 الف خاوتنا الله يبارك، روعه. خدمة زجاجة كلش خاوتي. هذه 350 زوج، زجاجة وردي. طلع عليها تشوف ترى، طلع عليها داخل ترى وردي، هذو كامل وردي هذو اللي منا خاوتي 350 ثاني خاوتي تاع ضياف الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. وتاع الروبه خاوتنا راه يعاود توفر، السعر تاعها 550 كالعادة. les couleurs فيها ثلاث couleur ات 550 الف، فيها البيضاء فيها البيج فيها ال noir الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. وال quantité bien sûr راهي كاينه خاوتي، ال quantité راهي كاينه. نجيكم دوكا لهنا ال presse، presse تاع 6 خاوتي 120 الف، وتاع 3 95، وتاع فنجان ب 75. ردك عليها المدني، ردك عليها المدني بابا طريقه بوك نسلك عليك. احكم لي carafe تاع 290 صابر، هاي 95 وهذا 120 الله يبارك. دوكا نجيوهم لهنا خاوتنا، نرجعوكم دوكا لهنا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا تاع بسيسه تاع كلش يصلحوا كلش خاوتنا. عراسي هذو تاع بسيسه، تاع طاجين حلو، تاع قماقم، تاع مكسرات. يعطيك الصحة، زيد عاودي واحدة اخرى جدي تاع مكسرات خاوتنا. هذو 50 الف خاوتنا، trois modèles هذا. ال quantité bien sûr راهي كاينه خاوتي، quantité راهي كاينه. plat four خاوتي français الله يبارك روعه، السعر تاعو 30000. déjà نفرغنا منه la quantité وتهز déjà 30000. زيد زيد هذا 55 خاوتي، هذا الموديل، هذا الموديل 55، هذا الموديل راهو تقريبا كيما هذوك. وشنو هذا 55000. هذه اللي غلاتها، هذه تاع النحاس، هذه تاع الحديد، هذه اللي غلاتها 55 راهي متوفرة خاوتنا. السلعة مازالت كاينه، ما لحقناش بنطرحوها باك. دوك شوية نزيدو نفرغوا لكم ونزيدو نديرو لكم live دوك شوية، دوك نزيدو ندير لكم. ايه بريختي solde اختي العزيزة، لا بريختي اختي العزيزة راهو اليوم رحيه وباطل بلاش خاوتنا. البريق تاع التاي راهو عاود توفر، السعر تاعو affaire. هذا بعناه ب 105 وكذا، كنت تبيع فيه 170 هي 35، احنا بعناه جبنا 115 اختي، 115 فقط خاوتنا. البريق تاع التاي ب 115000، 115، 115. وعاودنا وفرنا لكم porte-serviettes خاوتنا، هذه تاع الترك هذه 85 فقط، 85. هذا واش لحقنا طرحنا لكم خاوتي، كان شوية غاشي والله بالذرابه طرحناها. وشني باذن الله خاوتي دوك شوية نزيدو نفرغ لكم السلعة اللي بقات خاوتنا وندير لكم الداي داي. تحياتنا لجدي الرجل الطيب، ربي يطول في عمره، ربي يحفظك بابا عزيزي، ربي يحفظك بابا عزيزي. خاوتنا normalement خاوتي وصلنا لنهاية الفيديو. دوك شوية نزيدو نكمل لكم السلعة اللي بقات وما نفرقوا ثاني، كاينه سلعه وخالوطه خاوتنا، ونزيدو ندير لكم خاوتنا live اخر، live واحد اخر. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.